السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم أحبائي الأعزاء في هذه الحلقة الجديدة تاع اليوم. كيف ما عودتكم دائما وصفات طبيعية وصحية وغير مكلفة. هذه الوصفة هذه تاع اليوم أحبائي الأعزاء خاصة بنزلات البرد، يعني الكحة والسعال الشديد. هي عبارة على مضاد حيوي طبيعي كتصايبوه غير في البيت ديالكم. المكونات ديال هذه الوصفه هذه كما كتشاهدوا غادي نحتاجوا فيها الحامض يعني الليمون، وغادي نحتاجوا فيها ايضا الزنجبيل طري. الزنجبيل طري متواجد في الاسواق، ماشي الزنجبيل بودره. وغادي نحتاجوا فيها عسل النحل. هاد الوصفه هذه التحضير ديالها غادي ناخذوا هاد المكونات اللي غادي نعطيكم، يعني هاد المقادير غادي تستعملوهم، غادي تعطيكم غير يومين، يعني غادي تستعملوهم يومين. اما بالنسبه للناس اللي بغاو يستعملوهم اكثر من يومين، يعني بغاو هاد الوصفه هذه تبقى عندهم المده ديال اسبوع او 10 ايام في الثلاجه ديالهم، ممكن يضاعفوا الكميه، يعني يديروا حامضه كامله، ليمونه كامله، ويديروا ملعقه كبيره او ملعقه ونصف من الزنجبيل كيف ما كتشاهدوا. انا خديت غادي تاخذوا الحامض وتقطعوه شرائح رقيقه بحال هذا الشكل هذا. القياس اللي بغيتو انكم تستعملوا تقطعوه شرائح بحال هكا، يعني راه غير الحامضه وحده او الليمونه وحده كافيكم المده ديال 10 ايام. الا استعملتوا واحد شي قنينه ديال الزجاج تكون كبيره شويه. وغادي ناخذوا الشرائح ديال الزنجبيل كيف ما كتشاهدوا طري، نقطعوه رقيق. الكميه الا درتو قرعه كبيره ممكن تستعملوا 2 معالق كبار ديال الزنجبيل طري. وغادي نحتاجوا ايضا عسل النحل. غادي تحتاجوا احبائي الاعزاء واحد القرعه تكون يا اما كبيره على حسب الكميه اللي غتصايبوا بحال هذا الشكل هذا. انا هاد الكميه هذه كانت عندي القرعه عامره، من بعد استعملته بقى عندي غير شويه. تحتاجوا القرعه ديال الزجاج اللي غادي تستعملوه، اللي كتستعملوه في المطبخ ديالكم. غادي ناخذوا هذا الحامض اللي قطعناه، يعني الليمون اللي قطعناه شرائح، والزنجبيل، وغادي نديروهم في هذيك القرعه ديال الزجاج. وغادي احبائي الاعزاء ناخذوا العسل ديال النحل وغادي نخويو عليهم، يعني غادي نخوي واحد الكميه كبيره حتى يعني بحال بغينا نرقدوا شي حاجه في الزيت، يعني كميه كبيره من العسل حتى تعمر القرعه اللي استعملته. ومن بعد احبائي الاعزاء غادي نحركوا هذوك المكونات بواحد المعلقه ونسدوا عليهم مزيان، يعني ما يدوش لهم الهواء، ونحطوهم في الثلاجه لمده ديال 24 ساعه. عاد يمكن لكم تستعملوه باش يندمجوا هذوك المكونات ويطلقوا مزيان. فاش غدوز 24 ساعه غادي تلقاو هذوك المكونات، يعني العسل ما بقاش يبان كيف ما كتشاهدوا. غتلقاو بهذا الشكل هذا. الطريقه ديال الاستعمال ديال هذه الوصفه هذه غادي تاخذوا احبائي الاعزاء كل صباح، يعني في الصباح. اللي بغى ياخذوا على الريق استطاع ياخذوا على الريق، ماشي مشكل. اما اللي ما قدرش ياخذوا على الريق ممكن ياخذوا مع الفطور. الناس اللي كيعانيوا من الحموضه ديال المعده، او اللي كيعانيوا من الحساسيه ديال المعده، او الحساسيه ديال الليمون، او السكينجبير، العفو، ما ياخذوش هذه الوصفه هذه. وهاد الوصفه هذه كياخذوها الاطفال اللي كيتعدى السن ديالهم 3 سنوات ولا حتى الناس الكبار تيستعملوها. يعني الاطفال الصغار شويه كتجيهم قاصحه مع فيها الليمون. الطريقه ديال الاستعمال ديال هاد الوصفه هذه كتخاد 3 كيسان منها يوميا المده ديال 3 ايام. باذن الله غادي تحسوا بواحد الراحه هائله. الطريقه ديال الاستعمال ديالها بلا ما نطول عليكم، غادي ناخذوا من ديك القرعه اللي صايبنا واحد القطعه ديال الحامض يعني الليمون، ونضيفوا على داك الماء دافي اللي بغينا ناخذه في الصباح. واللي ما بغاش احبائي الاعزاء يدير القطعه ديال الحامض ماشي مشكل، ما يديرهاش. ناخذوا معلقه كبيره من السائل اللي صايبنا اللي فيه العسل والحامض والسكينجبير، ونضيفوها على داك الكاس ديال الماء، ونستعملوها الطريقه احبائي الاعزاء. نشربوه في الصباح، ونشربوه قبل الغداء وقبل ما نعسو. نشربوا 3 الكيسان في النهار لمده 3 ايام. باذن الله غادي تلاحظوا النتيجه، غادي تحسوا بواحد الارتياح شديد، خاصه الناس اللي كيكحبوا بزاف، يعني عندهم السعال شديد وفيهم الزكام. هذه الوصفه هذه مضاد حيوي طبيعي كيتصاب في البيت. كنتمنى منكم احبائي الاعزاء اللي ما فهمش شي حاجه ممكن يطرح السؤال ديالو. وكنتمنى منكم ايضا انكم ما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم والدعوات ديالكم، وتنضموا لي القناه وتشجعوني بلايك باش دائما يوصلكم
جديد، وإلى اللقاء في حلقة قادمة بإذن الله.